السلام. Alors اليوم نشوفو صفحة وحده شنو هو ال maths وكيفاش تولي واعر في ال maths. Alors ال maths اول حاجة كاع les exercices ديالو كيكونوا عبارة على شكل problem solving، الحل ديال المشاكل. كل exercice في ال maths كيتسموا حتى des problèmes. الا لاحظتوا à chaque fois كيكون شي exercice في ال maths كيجي يقول لك مثلا x égale 1 y égale 2، ايوا حسب لينا سيدي x زائد y ولا حسب لينا x fois y. D'accord، هذا هو المشكل. وهاد القضية ديال كيعطيوك des données، هذيك كتسمى data données، وهذيك كتسمى ال solution ولا ال problème اللي انت باغي توصل ليه ولا باغي تحلو. D'accord، دائما هذا هو ال pattern اللي كيتعاود في ال maths. Donc ال maths اول حاجة هو راه حل ديال المشاكل. D'accord، ثاني حاجة mémoire. اش كنعنيو ب mémoire؟ كنعنيو ان ال maths من غير انه حل ديال المشاكل كيعني انه واحد المجموعة ديال القواعد اللي خصك تعقل عليها. مثلا هنايا A B C، بيتاغور كيقول لك بلي C au carré égale A au carré زائد B au carré. فهمتي؟ هادو قواعد تقدر تديمونطريهم وتبينهم انهم صحاح et cetera، mais كتقدر تحفظهم وكتخدم بهم. Bien sûr تقدر تحفظ جدول الضرب، à chaque fois تقدر تبين ليا بلي 2 في 8 هي 16، تبقى تحسب بيديك حتى 16، ولكن باش كتكون خدام راه bien sûr كتاخذ 2 في 8 هي 16 وكتزيد. D'accord، donc ال maths واحد ال mémoire اللي كتقدر تجمع فيها القواعد باش كتخدم. ثالث حاجة imagination. Imagination، donc تخيل معايا انت او هذا هو الدماغ ديالك، ياك؟ عندك واحد المجموعة ديال القواعد، عندك des problèmes، وخصك تشد القواعد وتخلطهم مع بعضياتهم وتشوفهم كيفاش غادي يخدموا لك باش يحلوا لك داك ال problème ويلقاو لك ديك ال solution اللي انت باغي. هادشي هذا كله كديرو في دماغك. Donc باش دير هادشي هذا في دماغك خاص تكون عندك واحد القدرة ديال انك تيماجيني. بحالاش مثلا كتجي كتقول x égale x مضروبة في x plus 1، ياك؟ كاين واحد اللي في البلاصة في دماغو à force de pratiquer et cetera غادي يجي غادي يقول لك OK هذه هي x au carré plus x، ياك؟ واحد اخر شنو غادي يجي يدير؟ غادي يجي يقول لك واخا نشد x نضربها في x زائد 1 نضربها في x، وهذه شنو غتعطيني؟ تعطيني x au carré زائد x. هاد جوج ديال les méthodes بجوج مزيانين، mais الاول عنده l'imagination قدر انه يحرق les étapes بحكم انه عنده l'expérience وخدم بزاف، راه يقدر يحرق les étapes ويوصل لل résultat plus rapidement. واحد اخر خصو يزيد سطر واحد اخر باش يوصل le même résultat. Donc on récapitule، عندنا ال maths c'est l'imagination، الخيال. خصك يكون عندك مخيلة، تخيل كيرسموا لكم مثلثات خصك تخيلوا في دماغك كيفاش داير، يرسموا لكم مكعب تخيلوا في دماغك كيفاش داير، تخيل ال volume ديالو بشحال كيتحسب، ال surface et cetera. ثاني حاجة ال mémoire، قواعد عندك في دماغك تقدر تبينهم ولكن بزاف من دوك القواعد كتشدهم وكتخدم بهم. D'accord، كتخدم بهم باش تحل بحال des outils بحال طورنوفيس مطرقه هادي باش تخدم داكشي ديالك. D'accord، donc mémoire. اهم حاجة هي problem solving. وفي بزاف ديال البلايص راه كتلقى les exercices ديال ال maths كيتسموا des problèmes. D'accord، donc هادو هما الثلاثة ديال ال pillars اللي كاينين. اجي نشوفوا كيفاش نوليو ناضيين في ال maths. Alors هنايا باش نوليو ناضيين في ال maths عندك ال niveau الاول حفاظه، كتشد les exercices، كتاب ديال les exercices وكتبدا تحفظ الاول الثاني الثالث الرابع، كتمشي كتشد دوك les séries ديال ال prof كتبدا تحفظ فيهم، كتقلب على ال solution، كتشوف l'exercice وتشوف ال solution وتعقل عليها، عاوتاني تشوف l'exercice وتشوف ال solution وتعقل عليها، عاوتاني تشوف l'exercice وتشوف راسك واش باقي عاقل على ال solution وتبقى غادي ما بين هاد الجوج. هادي حفاظه، كتمشي كتحفظ التمارين وكتمشي دوز. هادي كتعطيك واحد ال niveau ديال انك كتفاميلياريزا مع les exercices، ياك؟ Mais ما كتعطيكش داك ال niveau اللي كتقدر vraiment t'appliquer ال cours وتبين انك راك فاهم، كتكون غير حافظ. D'accord. ال niveau الثاني applicatif. Niveau applicatif هو واحد الانسان اللي عنده ال cours، ياك نحيدو عندنا هادشي هذا، عنده ال cours وعنده وضابط ال cours ديالو مزيان، وكيمشي كيقدر ي appliquer هذاك ال cours في des exercices اللي باينين كيتسموا des exercices d'application. مثلا نجي نقول لك ال cours هو a plus b كلشي au carré égale a plus 2 a b، يعني a au carré plus b au carré هادي، وغادي يمشي هو غادي يقدر يحسب لك مثلا 1 زائد 3 x au carré، يقدر يحسبها. فهمتي؟ حاجة application directe ديال هادو هما النوع ديال التمارين يقدر يخدمهم هاد السيد هذا اللي في niveau applicatif. D'accord. كاين واحد ال niveau اللي مهم نكتبو بواحد اللون واحد اخر، هو ال niveau باش ك développer l'intuition. L'intuition تقدر تشوفها بحال الحاسة السادسه. D'accord. À force ديال انك كتخدم كتكون بعدا ضابط ال cours ديالك، ال cours تشيك، ضابط ال cours ديالك، ضابط les exercices d'application، ياك. Après وكدوز لل niveau الاخر هو انك كتبدا تخدم les exercices avancés، les exercices اللي صعاب، و des exercices اللي صعاب اللي كياخذوا وقت طويل، ياك، و كتخدم فيهم دماغك بزاف، تخدم فيهم دماغك بزاف حتى كيضرك راسك. D'accord. و à force de travailler دوك les exercices كتولي عندك واحد l'imagination اللي هضرنا عليها قبيلة اللي طالعه بزاف، كتقدر تخدم des concepts اللي compliqués كتقدر تتخيلهم في دماغك et cetera، كيقدر يبان لك كتولي rapide في la résolution ديال les exercices، كيولي يبان لك ما يبان لك التمرين في البلاصة كتعرف اين قاعدة غادي تطبق كتخرج الجواب. D'accord. هذا هو ال plan ديالو، كتولي rapide وكتولي عندك واحد l'imagination اللي كبيرة، وكتولي عندك واحد l'endurance. L'endurance غادي نكتبها هادي حيت هادي خصها تكون عندهم بثلاثة، حيت في الاخر الا كنتي نتايا examen فيه 2 heures ونتايا ما كتقدرش تجلس 30 دقيقة في البيرو باش تخدم في الدار، هذا مشكل. Donc في l'examen راك غادي تجي تجلس 30 دقيقة تخدم داكشي اللي قدرتي تخدم، après صافي الغالب الله ساعة ونص تبقى هكا تشير. Donc هنايا كيكون عنده حتى l'endurance، l'endurance ديال انه يجلس ويحمق راسو مع التمرين. Donc هكا كيفاش ك développer هاد l'étape ديال l'intuition. Donc هذا هو ال plan. هنايا الوريقه ها هي ال maths problem solving، حل ديال المشاكل، c'est de la mémoire، كتعرف القواعد وكتعقل عليهم، l'imagination كتقدر تخيل داكشي في دماغك، و à force de pratiquer كتولي كتحرق شي مراحل، كتولي كت solver ال problems ديالك d'une manière plus rapide et cetera. ال niveau الاول كتكون حافظ، فهمتي، واحد كتشد des exercices كتحفظهم. ال niveau الثاني applicatif، كيقدروا يعطيوك الا بان لك exercice vraiment ساهل directe application du cours، كت appliquer ال cours كيف ما هو، بحال ال plan ديال المتطابقات الهامة les identités remarquables كت appliquer هم. ال niveau الثالث هو اللي خصك توصل ليه قبل ما دوز l'examen، الا وهو l'intuition. L'intuition ك développer واحد الحاسة السادسة اللي كتقدر تخليك انك كتشوف المشاكل بالزربه، كتلقى les solutions بالزربه، دغيا كيبانوا لك القواعد اللي خصك تطبق، كتقدر تخلط ما بين قواعد اللي شفتيهم في هذا ال cours وقواعد اللي شفتيهم في ال cours اللي قبل، كتخدم les exercices les avancés اللي كيطلبوا واحد ال niveau ديال العقل من الاخر، فهمتي، كيطلبوا واحد ال niveau difficulté ديال l'imagination، واحد ال rapidité في ال raisonnement، واحد بزاف ديال البلانات. Donc هذا هو ال niveau اللي الواحد خصو يحاول يوصل ليه قبل l'examen. ماشي بالضرورة تكون انت من الواعرين top 1%، ولكن غير niveau صغير في l'intuition كتزيدو على داكشي الاخر كيعطيك معدل مزيان. هادشي اللي كاين.